मुहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपने अगर हमारे यूट्यूब चैनल अल-गुफ़रान मीडिया सर्विस को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द अज जल्द सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आने वाली तमाम बेहतरीन नातें, अच्छी तकरीरें और छोटे बच्चों की मुख्तलिफ और दिलचस्प तालीमी सरगर्मियों से वाकिफ़ होते रहें। शुक्रिया। अरबी ज़बान में एक तकरीर पेश करने के लिए मोहम्मद मसऊद को दावत दी जाती है। वो यहाँ स्टेज पर आए और वो अपनी याद की हुई तकरीर हम सबके सामने पेश करें। मोहम्मद मसऊद। الحمد لله الذي أنزل الفرقان ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام على نبي الرحمة والهدى الذي أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، قال تعالى: كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا. وقال: ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. رئيس الحفل المبجل والضيوف الكرام والمستمعين العظام، أريد أن أقدم أمامكم خطبة وجيزة بهذه المناسبة السارة حول الموضوع رسالة القرآن الكريم. أيها الحضور، القرآن كلام الله ونور مبين، القرآن منهج الله في الأرض وصراط المستقيم، القرآن نجاة للهالكين وعصمة للمتمسكين به، هو رحمة وشفاء لما في صدور المؤمنين. القرآن هو الكتاب الذي أنزله الله بالحق مصدقا لما بين يديه، وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس، وأنزل الفرقان بين الحق والباطل، وبين الهدى والضلال، وبين النور والظلمات، وبين العلم والجهل، وبين أولياء الله السعداء وأعداء الله الأشقياء. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن هذا القرآن مأثوبة الله تعالى، فتعلموا من مأثوبته ما استطعتم. إن هذا القرآن حبل الله وهو النور المبين، وشفاء ناجع، عصمة لمن تمسك به، ونجاة لمن أتبعه، لا يعوج فيقوم، ولا يقوم فيستعتب، ولا تنقضي عجائبه، ولا يخلق بكثرة الرد. فاتلوه فإن الله يأجركم بتلاوته بكل حرف حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف، ولام حرف، وميم حرف. أيها الأحباب، فمن تمسك بكتاب الله وتدبر فيه ونهج صراطه المستقيم وعمل بما فيه من آياته الحكيمة ووصاياه النافعة سعد ونجح في نفسه وفي مجتمعه وفي دنياه وآخرته. ونحن اليوم في أمس حاجة إلى أن نرجع إلى هذا المصدرين نتلقى منهما لوصول معالجة القضايا كي يصوب السلام وينجو البشرية من البوار والضلال. فليس عندنا يا معشر المسلمين هذين الأصلين العظيمين فليس عندنا هذا المسلمين والمصدرين العظيمين كتاب الله وسنة رسول الله. قال تعالى: قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. وقال: يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. يقول العلامة أبو الحسن علي الندوي رحمه الله في كتابه الفتح الشهير: ماذا خسر العالم في خطاة المسلمين؟ القرآن وسيرة محمد صلى الله عليه وسلم قوتان عظيمتان تستطيعان أن تشعلا في العالم الإسلامي نار الحماسة والإيمان، وتحدثان في كل وقت ثورة عظيمة على العصر الجاهلي،
وتجعلان أمة مستسلمة منخدعة ناعسة، أمة فتية ملتهبة وحماسة وغيرة وحنقا على الجاهلية وسخطا على النظم الجائزة. إن علة العالم اليوم هو الرضا بالحياة الدنيا والاطمئنان بها والارتياح إلى الأوضاع الفاسدة والهدوء الزائد بالحياة، ولا يقلقه فساد ولا يزعجه انحراف ولا يهيجه منكر ولا يهمه غير مسائل الطعام واللباس، ولكن بتأثير القرآن والسيرة النبوية يقتضي صراع بين الإيمان والنفاق واليقين والشك، بين المنافع العاجلة والدار الآخرة، بين راحة الجسم ونعيم القلب، بين حياة البطالة وموت الشهادة، صراع أحدثه في كل نبي في وقته ولا يحدث العالم إلا به. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم بإذقاهم فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد كنا إذا شططا. هنالك تفوح روائح الجنة وتحب نفحات القرن الأول ويولد للإسلام عالم جديد لا يشبه العالم القديم في شيء. وآخر دعوانا